يوم زفافي. لا عزيزي المشاهد، هل هو شنو؟ مش من موت، اصبروا، وش من موت؟ احسان بعقلك خويا العزيز، relax and relax. السلام عليكم خواتي اخواتاتي، وش راكم ايها الجميلين الرائعين؟ تيرارارو، وش راكم خواتي اخواتاتي؟ ان شاء الله انكم جميلون رائعون كويسون قوي قوي. فيديو اليوم اخوتي، واخيرا قناة ال gaming، واخيرا احسان is back، واخيرا الاسطورة. Anyway خواتي، واش راكم خواتي خواتاتي؟ ان شاء الله راكم ملاح. خواتي، اول حاجة سمحوا لي بزاف لانه طولت، وثاني حاجة خواتي، والله من زمان ما قلت نكذب عليك، دوك على بالي دوك خاوتي دوك ندير مونتاج، نخلص مونتاج باذن الله، نحط لكم صورة القناة، وباذن الله تلقاو رابط القناة في اول تعليق. خواتي، لازم نوصلوا 10,000 abonnés. عندي ثقة في جمهوري خويا العزيز، عندي ثقة في الجمهور. افضل gamer جزائري is here. كاين رفه، انا داير هذا الشيء ترى فيه شغف منا الالعاب. قول لي وش يساعدك اودي والله، وتقول لي Roblox، Free Fire، نلعب نحب انا. وش يقول المتابع الكريم؟ لانه انت وانت انتم اللي طلعتوني خواتي. لو كان ماشي ربي سبحانه، والحمد لله والشكر لله، شكر لك يا رب، الحمد والشكر لك يا رب، ولو كان ماشي انتم ثاني خواتي ما نوصلش للشيء اللي وصلت، فاهم؟ يسمى خواتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة الالعاب ولا قناة ال gaming اخواتي. اللي راح يسقسي على الاسم اخواتي، راح نسميها احسان X X، شغل هكذا خواتي الفخامة. سكر، بهار، وكل ما هو لذيذ. هذه كانت المكونات التي اختيرت لخلق فتيات القوة، لكن البروفيسور أضاف خطأ مكونا إضافيا، العنصر الكيميائي. X، شغل هكذا خواتي الفخامة. هكذا ولدت فتيات القوة. هذاك العنصر كيميائي X، وانا احسان X، راك فاهم؟ شغل انا عنصر كيميائي منه اسود. Anyway خاوتي، الالعاب، قول لي وش يساعدك؟ Free Fire، Fortnite، العاب طور قصة، Call of Duty، Spider-Man، وش يساعدك؟ اي قول لي هكذا ناكل كاسك. وبين اخوتي التحديات، قول لي، لانه هذيك القناة اخوتي راح تكون متعلقه بالالعاب، رده الفعل تاع الضحك ومنا ثم اخوتي راح تكون باذن الله قناة ترفيهية بامتياز. وش يساعدك عزيزي عزيزتي المشاهده؟ قولي لي انت ثاني حب العاب تلبيس بنات، والله غير ندخل قدامك نلعب باربي نلبسها robe blanche. برنامج القناة اخوتي والله ما على بالي، صور مصغرة والله ما على بالي كيفاش نخدمها، لانه شغل لازمني قاعدة كذا لازمني، وانما لازم نديروا برنامج. انا خاوتي قلت مع الاول حبيت نشارككم، ولازم اخوتي ندي برايكم، لانه لو كان ماشي نتوما ما نوصلش للشيء هذا. انا قلت اخوتي ندير هذا الفيديوهات اسبوعيا في قناة ال gaming. علاش انا قلت هكذا؟ وقادر نهبل وندير يوميا فيديو في قناة gaming هكذا قوسطو، لانه مازلت شاب الحمد لله وشكر لك يا رب، وعندي طاقة على بالك، الطاقة الايجابية، مشاركة الطاقات. انت نحي لك السلبية اذهب الى الجحيم، نعطيك طاقة ايجابية باش على الاقل تكمل نهارك تشوفني تفرح هكذا، الطاقة الايجابية مليحة. Anyway خوتي، les jeux، الالعاب، وش يساعدك؟ Call of Duty طور القصة، قول لي راني هنا. Fortnite اخوتي نلعبها، je suis là طويلة. Free Fire، Roblox، العاب تركيب، العاب تلبيس بنات، العاب غسيل الماعن، قولي لي، قول لي راني هنا اودي. كلش الترفيه راح يكون كاين في القناة. الفيديوهات مبدئيا ما على باليش شحال راح تكون فيها من دقيقة، بالك اخوتي نديروا 10 دقائق، ربع ساعة، الا اذا طور قصة اخوتي بالك نلحقها حتى ساعة، ما عندي حتى اشكال. الا انه اخوتي الشيء اللي يساعدك قول لي نديروا على العين والراس، راه نقدركم خوتي واحد مور الاخر. سما خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة الالعاب. باذن الله راح ندير شيء نقدر عليه باش الفيديوهات يعجبوكم، تستمتع، تجي تعقب الوقت على كل حال. وخوتي اي بنادم يعرف التصاميم والله حاجة كيما هكذا عاوني، الا انه الدنانير ما كانش تسمح لي، الا انه الميزانية خلصناها ça y est، الميزانية ça y est، جبناها كراسي، انترنت، PC، شاشات، ça y est. من تطوع لله ان شاء الله ربي يجازيكم خيرا خاوتي. ان شاء الله خاوتي نوصل من نعرف شحال من abonnés. انا ماذا بيا خاوتي تردقوها، وانما نتفاهموا، يعني التعليق اللي يكون فيه بزاف لايكات ويكون هدر لي على كش jeu راح نلعب ال jeu هذه. Anyway خاوتي، بارك الله فيكم على الدعم تاعكم، وسمحوا لي طولت عليكم على قناة الالعاب، وانما راني جيت. قولوا لي البرنامج اللي يساعدكم في قناة الالعاب، وانتم اخوتي اذا عندكم راي واحد اخر قولوا لي، je suis là وراني نسمع لكم اخوتي، لانه رايكم يهمني بالبزاف، ولو كان ماشي انتم اخوتي ما نوصلش للشيء اللي وصلته. الحمد لله وشكر لك يا رب على المتابعين الجميلين الرائعين. ان شاء الله يا ربي لا يتفرج فيا، ان شاء الله يا ربي لا يتفرج فيا، اذا عنده الدعوة حققها له ووصلوا ليها ووصلوا المراتب عليا من الدعوة اللي راهو حابة في قلبه. ان شاء الله ربي يحقق لكم امانيكم ويوصلكم الشيء اللي راكم حابينه واكثر. وانما اخوتي الدعم ثم الدعم ثم الدعم اخوتي، الدعم هو اللي يخلي اليوتيوبر يكمل. لو كان ماشي الدعم اخوتي انا نكمل، انا نكمل اخوتي. احب اليوتيوب ونحب صناعة المحتوى وال gaming اخوتي. باذن الله راح ندير الشيء اللي عليا باش على الاقل نسينا نرفه عليكم على كل حال. خوتي بارك الله فيكم، شكرا على الدعم تاعكم، شكرا على المشاهدة، شكرا اخوتي على الدعم مرة اخرى، لانه لو كان ماشي نتوما بعد فضل الله علينا وعليكم ما نوصلش للشيء اللي وصلتوا. نتلاقاو في الفيديو الجاي، وقولوا لي jeu اللي راكم حابين نبدا بها. على كل حال الشيء اللي يساعدكم اخوتي نديرو، والشيء اللي يفرحكم يفرحني باين اخوتي. وبارك الله فيكم، نتلاقاو في الفيديو تاع ال gaming الجاي اخوتي. باينة باللي بعد ما نشوف تعليقات ونشوف الشيء اللي يعجبكم منه. ما تنساوش تهبط تشترك، اشترك، نتهاوشوا. نتلاقاو اخوتي في الفيديو الجاي، peace.